عليكم. كنقترح عليكم اليوم في اطار السلسله ديال الدروس اللي كنديرو بالنسبه الاولى بكالوريا، درس على لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت، واختاريت لكم واحد لو سيت اللي هو تري انتريسون مهم جدا اللي هو francefacile.com. دونك غادي نشتغلوا على نماذج ديال او الامثله اللي عاطين في هذا الموقع هذا، وكذلك التمارين اللي غادي نخدموهم جميع. اذا لو ديسكور ديريكت هو الخطاب المباشر، يعني كيف ما قالوا السيد اللي كيقول الفكره. لو ديسكور انديريكت كنقلوا مثلا جوج الناس هضروا مباشره، هذا سي لو ديسكور ديريكت. منين واحد كينقل الهضره ديال واحد فيهم كنوليو تنتكلموا على لو ديسكور انديريكت. نمشيو للمثال اللي عاطين هنايا. لو دكتور ما دي، دونك الدكتور قال لي vous avez des problèmes dans la gorge، عندك مشاكل في الحلق. الا كتلاحظوا على ان هذه الجمله هذه فيها ما دي دو بوين، كاين لي غيومي مزدوجتين. دونك ملي كيكونوا لي غيومي سي ان ديسكور ديريكت. لاحظوا معايا لو دكتور ما دي كاين واحد الفعل على برا خارج لي غيومي، وكاين واحد الفعل داخل لي غيومي. دونك كتلاحظوا على ان اول عمليه غادي نديرو باش ندوزو من لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت هي غادي نحذفوا لي دو بوين، غنحذفوا لي غيومي. دونك ملي غادي نحذفوهم ما غاديش نخليو داكشي فارغ، لابد نقلبوا على اداه الربط اللي غادي تصلح. دونك غادي تولي الجمله لو دكتور ما دي، ديك الجمله اللي على برا اللي خارج لي غيومي ما غتبدلش. لو دكتور ما دي اداه الربط اللي اختارينا هنايا هي كو. علاش اخترت كو؟ لان الجمله اللي وسط لي غيومي vous avez des problèmes dans la gorge c'est une phrase déclarative، جمله عاديه ماشي سؤال ماشي امر. دونك جمله عاديه سي اون فراز ديكلاراتيف. لا فراز ديكلاراتيف هي اللي ما كتكونش سؤال وما كتكونش امر. اذا اداه الربط اللي كاينه هنايا هي كو. لاحظوا معايا لو دكتور فاش هضر معايا انا قال لي فو، فاش غادي نهضر انا في لو ديسكور انديريكت رجعتها جو. دونك هو هضر مع ما دي. شكون اللي خلاني نحول هذيك فو نحولها لجو في هذه الجمله؟ ما دي قال لمن ليا انا. دونك ملي غنبغي نهضر غنقول دكتور، غنهضر دكتور ما دي. الجمله اللي قال لي هو vous avez des problèmes dans la gorge، هو استعمل معايا فو لو ديسكور ديريكت. انا ملي غادي نحولها لو ديسكور انديريكت هذيك فو رجعتها جو. داكوغ. دونك اداه الربط هي كو، لان الجمله اللي وسط لي غيومي قلنا جمله ديكلاراتيف عاديه. هذا يعني التغيير الاول. التغيير الثاني خصنا نلاحظوا هذا لو فيرب هذا اللي خارج لي غيومي. هذا لو فيرب هذا الا كان في البريزون صافي كندير اداه الربط ونحيد لي غيومي ونربط الجملتين، ما كندير حتى شي تغيير. لكن لاحظوا معايا هنا ادي، ادي سي لو باسي كومبوز، سي لو باسي. دونك غير لو فيرب هذا اللي على برا كنسميوه لو فيرب انترودكتور. الا كان في لو باسي اوتوماتيكمون كتحدث تغييرات داخل الجمله. شنو هي التغييرات؟ شوفوا معايا الفعل اللي مستعملين في الديسكور ديريكت vous avez لو بريزون. لو بريزون يعطيني ان بارفي، لو بريزون عطاني ان بارفي. دونك هادو هما التغييرات اللي كاينين في هاد الجمله هادي. لو دكتور ما دي vous avez des problèmes dans la gorge، خليتها لو دكتور ما دي que j'avais des problèmes dans la gorge. اذا هذه على العموم هي الطريقه باش كننتقل دائما من لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت. كنحيد لي دو بوين، كنحيد لي غيومي، تنشوف الا كان لو فيرب انترودكتور لو فيرب اللي خارج لي غيومي في الباسي كطرا تغييرات. حنا غادي نشوفوا هاد التغييرات هذه. نشوفوا امثله اخرى. لو بروفيسور دي ا سي زيليف، الاستاذ قال للتلاميذ ديالو دو بوين غيومي. دونك سي لو ديسكور ديريكت، ها هي سي لو ديسكور ديريكت. vous aurez un contrôle demain، غادي يكون عندكم واجب او امتحان غدا. مزيان. دي سي لو فيرب دير، فاياش في البريزون. دونك لو فيرب اللي على برا في البريزون ما غيوقع والو، ما غيوقعوش تغييرات داخل الجمله لان هذا في البريزون. نشوفوا شنو هما. قلنا غنحيدوا لي دو بوين ولي غيومي، حنا حيدناهم. كنقلبوا على اداه الربط اللي غادي تكون باش تكون كومبليتيف. اداه الربط هنا ايضا كو. علاش؟ vous aurez un contrôle demain، عندكم امتحان غدا. جمله عاديه سي اون فراز ديكلاراتيف. vous aurez في الديسكور ديريكت كان فوتور، ابقى فوتور. دونك لو طون ما تبدلش. علاش ما تبدلش في هذه الجمله باش دزنا من لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت؟ لان لا فراز اللي قلنا اللي وسط لي غيومي سي اون فراز ديكلاراتيف. دوما الاشارات ديال الزمان حتى هي دوما ما تبدلاتش، بقات كما هي. شنو اللي تبدل؟ لو بروفيسور دي ا سي زيليف
هو هضر معاهم فو. حنا ملي غنهضرو ونقولو حنا قال ليهم عندكم نتوما امتحان غدا، هضر معاهم مباشرة. حنا ملي غادي نقلو الهضرة ديالو غادي نقولو الأستاذ قال للتلاميذ ديالو كيل. دونك ها نتوما لاحظوا معايا أن الجملة الأولى فو ولات جو، لأن هاد م كيهضر معايا أنا. دائما خصك تشوف ديك الكلام لمن موجه، م ولات جو لأن كيتكلم معايا أنا. الدكتور قال لي لو بروفيسور دي ا سي زيليف، لما نهضر مع من هضر الأستاذ مع التلاميذ. دونك التلاميذ كنشيرو ليهم هنا بإل. كون كانت هنا لو بروفيسور مو دي كنت غادي ندير هنا جو. كون كان لو بروفيسور تو دي كنا غنديرو هنايا تو. هنا لو بروفيسور دي ا سي زيليف، دونك ا سي زيليف يعني بلي غادي نبغيو نحولوها لو ديسكور انديريكت خليناها إل. لاحظتوا على أن لا الأزمنة لا المؤشرات ديال الزمان ما تبدلاتش، لأن لو فيرب انترودكتور لو فيرب دير اي او بريزون. نفس الجملة دابا غنحولو الفعل، غادي نحولو له لو طون فاش نكونجوغي. لو بروفيسور ا دي، لاحظوا معايا ا دي ها هي نفس لا فراز اللي خدمنا في اكزومبل 1، هي نيت غير دابا لو فيرب انترودكتور اي او باسي. ا دي سي لو باسي كومبوز. اذا هنا غادي توقع تغييرات. التغييرات ما غتوقعش على أداة الربط ولا على الطريقة ديال الانتقال من الديسكور ديريكت للديسكور انديريكت. غادي توقع هانتوما لو بروفيسور ا دي ا سي زيليف vous aurez un contrôle demain. نفس الجملة لو بروفيسور ا دي ا سي زيليف كو ما تبدلات حتى حاجة، il ما تبدلاتش. ولكن غتلاحظوا vous aurez سي لو فوتور سامبل غيعطي هنايا لو كونديسيونيل بريزون. aurez سي با لو فوتور هذا، سي لو كونديسيونيل بريزون. إذا شفنا الفوق vous avez عطاتني جافي والبريزون عطاني لامبارفي. دابا الفوتور كيعطيني لو كونديسيونيل بريزون وقتاش ملي كيكون لو فيرب اللي خارج لي كيومي لو فيرب انترودكتور اي او باسي. لاحظوا معايا الإشارة الزمن اللي هي دومان ولات لو لوندومان. دونك دومان اش غتولي لو لوندومان. لو بريزون شنو غيعطيني لامبارفي، ولو فوتور سامبل شنو غيعطيني لو كونديسيونيل بريزون. وقتاش هاد التحويلات كتكون ملي كيكون لو فيرب اللي على برا لو فيرب انترودكتور اي او باسي. الا كان في البريزون كنحيد لي كيومي وكنحيد لي دو بوين وكنختار اداه الربط وكنحول الجمله، ما كنبقيش لا ازمنه لا الاشارات ديال الزمن. بون هادشي اللي غادي نشوف في هاد الخانه هادي ماشي مهم. دونك اللي طالع على هادشي ما فهم شي حاجه يسالني. لو فيرب دير قلنا سي ان فيرب انترودكتور. داكور نمشيو دابا الامثله الاخرى. نمشيو لهذا الجملة اللي في البريزون. Tu peux me prêter ton stylo me demanda-t-il. لاحظتوا معايا لأن الجملة اللي خارج لي كيومي دابا جات من بعد الجملة. واخا Tu peux me prêter ton stylo هذه الجملة اللي وسط لي كيومي. شنو النوع ديالها؟ سي اون فراز انتيروغاتيف كتسالي بان بوان دانتيروغاسيون. هو me demanda-t-il. ها لا فراز اللي خارج لي كيومي لو فيرب انترودكتور هو demanda. دونك دائما عينكم على هذا لو فيرب هذا فاش نكونجوغي في لو باسي سامبل. دونك غيوقعوا التحولات او التغييرات اللي قلت لكم لان لو فيرب في الباسي. هنا في هذه الحاله ملي كتكون هذه الجمله اللي خارج لي كيومي من بعد الجمله اللي وسط لي كيومي كنرتب. غادي نبدا بها هي الاولى مو دومونداتيل غتولي il me demanda. غادي نبدا بها هي الاولى لو فيرب انترودكتور هو اللي غنبدا به. غادي نسال راسي دابا شنو هي اداه الربط اللي غنربط بها كو. لا ماشي كو لان الجمله ماشي ديكلاراتيف. دونك عندي هنايا سي اون phrase interrogative. Tu peux me prêter ton stylo. ملي كتكون عندي اون phrase interrogative هنا كنسول راسي اذا كانت توتال ça veut dire كنتظر الجواب عليها بنعم او لا. Tu peux me prêter ton stylo يعني اما غنجاوب بوي ولا نجاوب بنو. في هذه الحاله هذه اداه الربط كتكون سي. اذا وقتاش كنربط بسي؟ ملي كيكون عندي سؤال وسط لي كيومي وهذاك السؤال كنتظر عليه الجواب بنعم او لا. دونك وي و نو. Il me demanda. دونك أداة الربط قلنا شنو هي؟ سي. لأن هذه سي اون انتيروغاسيون توتال. داكور Tu peux me prêter ton stylo oui ou non. دونك أداة الربط قلنا سي. باقي التغييرات كيخضعوا لنفس القواعد اللي قلنا. كنرجع للجملة اللي وسط لي كيومي Tu peux. سي كال طون هاد tu peux؟ سي لو فيرب pouvoir au présent. دونك لو بريزون شنو قلنا؟ كيعطيني لامبارفي. لو بريزون دو لانديكاتيف كيولي امبارفي إلا كان لو فيرب انترودكتور إلا كان الفعل اللي خارج الجملة au passé. Donc شنو قلنا؟ Tu peux présent غتولي je pouvais.
داكور. هو ملي يهضر معايا مو دومونداتيل، دونك ملي كيكون شي واحد تيتكلم معايا ولا كيطرح عليا انا سؤال، هاديك هو تستعمل معايا تو، انا منين حولتها لو ديسكور انديريكت رجعتها جو. شكون اللي قالها ليا؟ هاد مو ما تيتكلم كيتكلم معايا. لو بريزون tu peux ولا جو بوفي ولا لا بارفي. هو قال لي طون ستيلو، واش تقدر تسلفني؟ هو من طرح عليا السؤال قال لي واش تقدر تسلفني ستيلو ديالك؟ انا منين رجعتها قلت سولني واش نقدر نسلفو ستيلو ديالي، دونك طون ستيلو رجعت مون ستيلو. اذا غتحاولوا تردوا البال لهاد التحولات هذه. نمشيو للجمله الثانيه. L'enfant a dit j'ai fini mes devoirs. L'enfant a dit le verbe introducteur est au passé, donc غادي يوقعوا تغييرات. مزيان. j'ai fini mes devoirs. شنو نوع الجمله هذا؟ الجمله اللي كاين وسط لي غيومي ديكلاراتيف، دونك اداه الربط غتكون هي كو. مزيان. لونفون ا دي كاين حتى شي تغيير. كو علاش كو؟ علاش كو؟ لان قلنا الجمله اللي وسط لي غيومي سي اون فراز ديكلاراتيف. واش غيوقع تغيير لو طون اللي وسط لي غيومي؟ وي، لان الفعل اللي برا في لو باسي. شنو هاد التحول؟ باش ما تبقاوش تصدعوا راسكم مع التسميات، هانتوما جي فيني غتحول غير لوكسيليير. j'ai fini. L'auxiliaire هذا c'est le passé composé. j'ai fini c'est le passé composé. أنا كنصح دائما التلاميذ باش يحولوا غير هذا. فاش مصرف هاد j'ai fini هاد l'auxiliaire avoir مصرف في البريزون، غنحول غير l'auxiliaire، غادي ندير جافي، غندير إلى في. دونك هو l'enfant a dit j'ai fini mes devoirs. ملي يهضر استعمل جو، حنا رجعناها il. هو قال ساليت الواجبات ديالي، حنا غنقولوا سال الواجبات ديالو. الباسي كومبوزي في لو ديسكور ديريكت كيولي بلوس كو بارفي في ديسكور انديريكت. باش ما تدوخوش مع الازمنه دائما شوف غير لوكسيليير. لوكسيليير فاياش؟ في البريزون. شنو قلنا البريزون كيعطي حنا قبيله؟ قلنا بانه كيعطي لامبارفي، حولوه لامبارفي. بيان سور البريزون ديال لوكسيليير في البريزون بلوس لو بارتيسيب باسي كيعطي الباسي كومبوزي، و لوكسيليير في لامبارفي بلوس لو بارتيسيب باسي كيعطيني بلوس كو بارفي. داكور. نمشيو للجمله الثانيه. Je lui ai dit vas-y. قلت ليه يلا vas-y. دونك الجملة الفعل اللي على برا فاياش؟ à présent. Je lui ai dit non c'est le passé composé. Je lui ai dit vas-y. أنا في هاد الحالة ماشي شغلي في لو طون اللي على برا، ما غاديش يهمني. vas-y سي لامبيراتيف، هو الأمر. إذا ملي كتكون الجملة وسط لي غيومي في الأمر ما غتكونش أداة الربط لا كو لا سي، غتكون أداة الربط هي دو. داكور. منين تكون الجمله اللي وسط لي غيومي في الامر اداه الربط غتكون هي شكون؟ دو. دو اش كيتبعها؟ لانفينيتيف. جو لوي دي هي ما تبدلاتش. ديالي هذيك ايكغيك فازي ولات قبل لو فيرب الي، ولو فيرب الي حولتو لياش؟ لانفينيتيف. جو لوي دي ديالي. الوغ بوغ ريكابيتولي باش نحاول نلخص لكم هادشي هذا. الا كان السؤال وسط، الا كانت وسط لي غيومي سؤال كتنتظر منه جواب نعم او لا، كتكون اداه الربط هي سي. الا كانت الجمله وسط لي غيومي عاديه ديكلاراتيف كتكون اداه الربط هي كو. ملي كيكون وسط لي غيومي امر اون فراز ا لامبيراتيف وسط لي غيومي امر كتكون اداه الربط هي دو، و دو كيتبعها لانفينيتيف. انا ما كنبقاش نسول راسي شنو غيولي هذا ولا دونك سي دو بلس انفينيتيف. نمشيو لجمله اخرى. il disait je visiterai la France. قال je visiterai la France. disait le verbe دائما اللي خارج لي غيومي فاياش؟ l'imparfait c'est le passé. je visiterai la France. هو قال سأزور فرنسا. je هو هضر على راسو، حنا ملي غنهضروا عليه اش غنرجعوها؟ il. أداة الربط دائما أداة الربط هي الأولى. شنو نوع الجملة وسط لي غيومي؟ ديكلاراتيف. أداة الربط شنو هي؟ كو. قلنا جو اش ولات؟ ولات il. شنو هاد لو طون هذا؟ فيزيتري سي لو فوتور، فوتور سامبل. شنو غيولي الفوتور سامبل؟ غيولي كونديسيونيل بريزون. بريزون كيولي امبارفي، باسي كومبوزي كيولي بلوس كو بارفي، فوتور تيولي كونديسيونيل بريزون. مزيان. لا فرانس بقات لا فرانس. اذا لو طون اللي على برا هو لامبارفي، وداكشي علاش تبدل ليا لو طون اللي وسط لي غيومي. دونك نعاود بسرعه. جو شنو ولات؟ il. هو من يهضر على راسو قال جو، حنا ملي غنهضروا عليه في الغائب غنقولوا il.
هو استعمل هو الفيتور سامبل في الديسكور ديريكت غادي نحولو حنا لو كونديسيونيل بريزون. سي تو. علاش أداة الربط هي كو؟ أداة الربط هي كو لأن الجملة اللي وسط لي غيومي سي اون فراز ديكلاراتيف. نمشيو لجملة أخرى. Nous aurons bientôt terminé la leçon. Nous aurons bientôt terminé la leçon. لاحظوا معايا auront terminé. هاد لو طون هذا كيتسمى لو فيتور انتيريور. نفس التعامل اللي تعاملتو مع الباسي كومبوزي. واخا نكملو نوريكم الطريقة كيفاش. Nous aurons bientôt terminé la leçon. غادي نساليو قريبا الدرس. Nous a dit le professeur. A dit c'est le passé composé. إذا جملة اللي خارج لي غيومي جات عاوتاني من بعد. شنو قلنا قبيلات غادي نرتبو. لو بروفيسور نوز ا دي. لو بروفيسور نوز ا دي. شنو هي أداة الربط؟ نرجع لوسط لي غيومي. شنو نوع الجملة؟ ديكلاراتيف. إذا أداة الربط شنو غتكون؟ كو. دابا بقى لو طون. واش غيتبدل ولا ميتبدلش؟ غيتبدل لأن لو فيرب ا دي سي لو باسي كومبوزي. سي لو فيرب دير أو باسي كومبوزي. قلنا لو طون auront terminé سي لو فيتور انتيريور. شنو غيولي؟ دائما سير غير لوكسيليير نتا كما قلت لكم قبيلات. اورون سي لو فيتور سامبل. اش كيعطي الفيتور سامبل؟ كيعطي الكونديسيونيل بريزون. بدل نتا غير لوكسيليير. فيتور ولا كونديسيونيل. اما تيرميني راه بقات كما هي ما تبدلاتش. اذا فيتور انتيريور اش كيعطيني؟ كيعطيني كونديسيونيل باسي. اذا البريزون imparfait, passé composé plus que parfait, impératif qui a deux plus infinitif, futur simple qui a conditionnel présent, ou le futur antérieur qui a le conditionnel passé. Bien sûr, كاينة تحولات أخرى. Aujourd'hui, كتولي ce jour-là. لاحظ معايا il a dit, on a beaucoup d'exercices aujourd'hui. Il a dit. C'est quel temps هذا؟ passé composé. نفس التحويلات اللي غادي تكون الفوق. on بقات دونك أداة الربط شنو هي؟ شنو نوع الجملة؟ on a beaucoup d'exercices aujourd'hui. عندنا بزاف ديال التمارين اليوم. إذا أداة الربط شنو غتكون هي؟ que. on بقات هي on. a on a c'est le verbe avoir au présent. قلنا شنو présent شنو كيعطي؟ كيعطي l'imparfait. شنو كيعطي le présent imparfait. aujourd'hui شنو كتولي؟ ce jour-là. donc واضحة الأمور. هادشي كله إلا كان le verbe introducteur est au passé. demain كيف ما شفنا في المثال السابق كتولي le lendemain. Lucille a dit je reviendrai demain. A dit c'est quel temps? Passé composé. غيوقعوا les transformations. je شنو ولات je؟ elle ملي كتعود على Lucille. je ولات elle. reviendrai c'est quel temps? futur simple. شنو غيولي الفيتور سامبل؟ غيولي لو كونديسيونيل بريزون. كنحتفظ بنفس البنيه ديال الفيتور وكندير لا تيرمينيزون ديال لامبارفي. لو كونديسيونيل بريزون ها هي لو فيتور. كنشدو ونحيدلو النهايه ديال الفيتور ونديرلو النهايه ديال لامبارفي باش يعطيني كونديسيونيل بريزون. دومان شنو ولات دومان؟ ولات لو لوندومان. دومان شنو ولات؟ لو لوندومان. مزيان. hier elle m'a dit لو طون هنا باسي كومبوزي. هنا غيوقع التغيير. je les ai achetés hier. داكور. شنو نوع الجمله اللي وصلت لي؟ ديكلاراتيف. أداة الربط شنو غتكون؟ كو. هي هضرت قالت جو. حنا باش غنعوضوها ال. علاش؟ لأن كاينة ال هنا. هي هضرت على راسها قالت جو. حنا ملي غنهضرو عليها غنستعملو ال. كون كان راجل كنا نستعملو il. il les avait achetés. هي قالت je les ai achetés. استعملت لو باسي كومبوزي. باسي كومبوزي اش كيعطيني؟ بلوس كو بارفي. hier شنو كتولي hier؟ كتولي لا في. hier شنو كتولي؟ لا في. مزيان. jour année lundi prochain. نقدروا نستعملوا مثلا jeudi prochain ولا l'année prochain ولا lundi prochain. alors تشوفوا المثال كتولي ديك prochain كتولي suivant ولا كتولي suivante. mon frère m'a dit. الاخ ديالي قال لي j'aurai mon bac l'année prochaine. m'a dit c'est le passé composé. غادي يكونوا لي transformations. alors mon frère m'a dit j'aurai mon bac l'année prochaine. غادي نرجعوا نخليو حنايا mon frère m'a dit. أداة الربط شنو غتكون؟ كو. لأن الجملة اللي وصلت لي غيومي قلنا ديكلاراتيف. ها هي كو. هو منين هضر قال جو حنا شنو غنرجعوها؟ إل. هو هضر على راسو قال جو. حنا ملي غنهضرو عليها نقولو إل. جوغي سي لو فيتور سامبل. اش غيولي لو فيتور سامبل؟ غيولي لو كونديسيونيل بريزون.
هو قال مون باك، حنا اش غنرجعوها سون باك. هو قال لاني بروشين، لاني بروشين شنو غتولي لاني سويفونت، لاني سويفونت. كو قال لاندي بروشان كنا نقولو لاندي سويفون. كو قال مثلا لا سيمين بروشين كنا نقولو لا سيمين سويفونت. الوغ نشوفو دابا ندير لي زادجيكتيف ديمونستراتيف، لي اسماء الاشارات سو سيت اي سي سيت بتي وحده. elle demanda شوفوا معايا هنا elle demanda combien coûte cette robe. elle demanda هنا سي لو باسي سامبل demanda combien coûte cette robe. اذا اذا كان السؤال بنعم او لا، السؤال كينتظروا منه الجواب بنعم او لا، قلنا اداه ربط هي سي. ولا كانوا هاد الاسئله ديال كومبيان كومون combien comment quand ou كيبقاو هادوك الادوات اللي استعملنا باش نطرحوا السؤال هما نفسهم اللي كنديروا بهم اداه ربط. ها هي كومبيان، elle demande كومبيان، حيدنا لي كيومي وخلينا اداه ربط هي كومبيان. لو بريزون كوت اش غيعطيني؟ لامبارفاي كوتي. سيت روب غتولي سيت روب لا، سيت روب غتولي سيت روب لا، زدنا لا cette robe-là tirée là. نمشيو للثانية. j'ai beaucoup de travail ce matin. elle a dit j'ai beaucoup de travail ce matin. elle a dit شنو أداة الربط قلنا que. علاش؟ لأن الجملة اللي وسط لي كيومي c'est une phrase déclarative. je j'ai شنو ولات؟ il. علاش il؟ لأن il a dit. البريزون j'ai اش ولا؟ imparfait. beaucoup de travail ce matin. beaucoup de travail ce matin ولات ce matin tiré là. Elle m'a dit, آخر جملة هنايا، elle m'a dit je vais lire ces livres. غادي نقرا هاد الكتوبة. elle m'a dit ما تبدلاتش. أداة الربط شنو هي؟ que، لأن الجملة اللي وسط لي كومي ديكلاراتيف. هنا il بقات il. je vais في البريزون اش ولات؟ imparfait. ديك lire ما مصرفش لانفينيتيف. ces livres ولات ces livres لا. متفقين؟ سي بون. هنا قلنا pourquoi. ملي كنطرحو السؤال بوركوا غتكون أداة الربط بوركوا. كومبيان غتكون أداة الربط كومبيان. كومون غتبقى أداة الربط كومون. افيك كي غتولي أداة الربط هي افيك كي. كيسكو غتولي سوكو. يعني ضبطوا هادوك القواعد اللي خدمناها الفوق. دونك المثال الأول il a dit j'ai fait un long chemin. il a dit لو فيرب اللي على بعض فياش في باسي كومبوزي. دونك غادي يوقعو تغييرات داخل لي كيوم ضرب، يعني في التحويل من ديسكور ديريكت ديسكور انديريكت. جو شنو ولات؟ il a dit j'ai fait un long chemin. دونك جو غتولي il. j'ai fait سي لو باسي كومبوزي. شنو غيولي لو باسي كومبوزي؟ شنو غادي يولي؟ قلنا غيولي بلوس كو بارفي. دونك جي في. قلت لكم ما تركزوش في لو طون كامل، ركزوا غير في لوكسيليير. هذا اي سي لو بريزون، غادي يولي افي سي لان بارفي. المثال الثاني maman a dit nous achèterons des légumes pour le souper. a dit دونك غادي يوقعوا تغييرات. nous achèterons سي لو فوتور سامبل. شنو هو لو فوتور سامبل؟ شنو غادي يولي الفوتور سامبل؟ غيولي كونديسيونيل بريزون. دونك nous achèterions في لو كونديسيونيل باسي. لاحظوا معايا لأن نو بقات نو، لأن مامون a dit وبقات هنا مامون a dit. Donc je lui avais dit ne sois pas coléreux. هنا سي لامبيراتيف الأمر. قلنا بأن الأمر إذا كانت الجملة وسط منها لامبيراتيف كتكون دو بلس انفينيتيف. هي دونك دو نو با إتر. دو بلس انفينيتيف. il a dit à sa fille il faut être patiente. شنو الجملة هنا اللي وسط لي كيومي؟ ديكلاراتيف. لو فيرب هذا فو سي لو فيرب فالوار فاياش في البريزون. دونك فاش غيولي؟ في لامبارفي. Le professeur a dit les élèves travaillent. دائما ردوا البال هاد لو طون اللي على برا سي لو باسي كومبوزي سي لو باسي. travail سي لو بريزون. شنو غيولي لو بريزون؟ غيولي imparfait. travailler. لاحظوا معايا لأن سو ماتان ولات سو ماتان لا كيف ما شفنا في الدرس الفوق. Paul me demanda donc le passé simple. veux-tu c'est quel temps؟ le présent. شنو غيعطيني البريزون؟ l'imparfait. سي جو بول. علاش درنا هنا سي؟ مدرناش كو؟
درناش دو. شوفوا السؤال veux-tu jouer au tennis de table. السؤال هنا كيقتضي الجواب بنعم أو لا، داكشي علاش أداة الربط كانت هي سي. veut le verbe vouloir au présent عطاني vouloir في l'imparfait. Il m'a dit je te souhaite ديك شنو ولات il m'a dit قال لي كنتمنى ليك عيد ميلاد سعيد. elle m'a dit دائما قال لي هذيك je ولات il وديك te ولات me. alors je te souhaite le verbe souhaiter في le présent. donc le présent شنو قلنا غيولي l'imparfait. le directeur a dit cette chaise. donc لاحظوا معايا ان cette chaise غتولي cette chaise là. donc حنا غنشوفوا cette chaise là وهاد est le verbe être au présent غيولي l'imparfait. cette chaise là était confortable. elle a dit cet ordinateur. حتى هنايا كاينه set. donc ملي كتكون set ولا set ولا c les démonstratifs تنديرو موراها لا. cet ordinateur m'a mis. cet ordinateur là l'avait mis. donc علاش a mis في الباسي كومبوزي و avait mis في البلوس كو بارفي. قلت لكم دائما باش ما يدوخكمش هاد لو طون. a mis سي لو باسي كومبوزي غتشد غير هاد ا فياش سي لو بريزون ديال لو فيرب افوار وغتحولو لامبارفي ديال لو فيرب افوار. cet ordinateur là لانها في الديسكور ديريكت كانت cet ordinateur. Eric m'a conseillé garde ton sourire. donc هادي سهله. garde ton sourire c'est l'impératif. الامر قلنا ملي كيكون الامر كندير دو بلس انفينيتيف de garder mon sourire. هو قال لي garde ton sourire. الطريقه باش قالها لي انا منين نقلت الجمله غادي نقول de garder mon sourire لان دائما ما كونسيي نصحني انا. نشوفوا واش خطأنا في شي حاجه. كلشي صحيح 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 صحيح. دونك برافو عليكم. vous avez 20 sur 20. تمرين في هذا لو سيت هذا ديال فرونسي فاسيل. كاين تمارين اخرى ديال ديسكور ديريكت ديسكور انديريكت باش تزيدوا تدربوا على هاد القواعد اللي قرينا. اذا مع متمنياتي لكم التوفيق جميعا. الى اللقاء في سلسله اخرى باذن الله.